ألا لا تقل قد مات ساسون بل فقل تغور من أفق المكارم كوكبا، فقدنا به شيخ البرلمان ينجلي، به ليله الداجي إذا قام يخطب. بهذه الكلمات رثى شاعر العراق الكبير معروف الرصافي رجلا يهوديا لطالما اعتبر أحد أخطر وأذكى وأكثر شخصيات بلاد الرافدين ثراء، حيث لعب أكبر الأدوار السياسية والاقتصادية بتاريخ العراق الحديث، رغم أن حكومة العراق اقتربت من قطع حبل الود مع إرثه عام 2016 بهدم البيت الأثري لساسون حسقيل مؤسس النظام المالي في العراق وسط بغداد. لكن العراق عاد في عام 2019 ليبدأ توثيق كل ما يتعلق بهذا الرجل اليهودي كأحد مؤسسي العراق المعاصر وأول وزير مالية للبلاد ورائد إصدار عملتها الوطنية، بعد أن وضع ركائز وقوانين في الاقتصاد العراقي لا يزال يعمل بها حتى الآن، إضافة لأدوار سياسية كبيرة تمثلت بمعاداته للصهيونية رغم تدينه باليهودية، ولعبه دورا محوريا باختيار الأمير فيصل بن الحسين ملكا على العراق خلال مشاركته في مؤتمر القاهرة عام 1921، كما اشتهر بمسايرة أي دولة أو حاكم حال تعلق الأمر بحقوق العراق، فكان من رفض أمر الملك فيصل بصرف أموال غير واردة بميزانية أقرها النواب، ومن أحبط مساعي بريطانيا لشراء نفط العراق بالعملات الورقية، فأصر على بيعه بالشيلن الذهب ما حفظ أموال وحقوق العراق. فمن هو ساسون حسقيل؟ أشهر يهودي عرفته العراق، حسقيل والعثمانيون. في 17 من مارس من عام 1860 ولد ساسون ببغداد لأسرة يهودية ثرية متدينة، إذ كان والده من أحبار اليهود، وجراء ثراء أسرته عرف رغد العيش والحياة الهانئة، حيث نشطت أسرته بمجال التجارة حتى باتت تلقب بروتشيلد الشرق نسبة إلى العائلة اليهودية التي كانت تمتلك أكبر ثروة خاصة في العالم. في طفولته نشأ حسقيل على تعاليم وأحكام الشريعة الموسوية، وتلقى تعليمه الابتدائي في مدرسة الأليانس ببغداد، قبل أن ترسله عائلته عام 1877 إلى إسطنبول ليدرس في المدرسة السلطانية، لينتقل بعدها بين لندن وفيينا، حيث درس في كلية ماريا تيريزا فحاز لقب العبقري، وبات أبرز من تخرج من الكلية في مجال القانون، خاصة مع إجادته لغات عدة لجانب العربية والعبرية، مثل الإنجليزية والتركية والفارسية والفرنسية والألمانية واليونانية واللاتينية. وما إن عاد من النمسا إلى اسطنبول حتى حاز شهادة المحاماة من الدرجة الأولى. ومع حلول عام 1884 عاد حسقيل إلى بغداد وهو بعمر 24 عاما، ليتم تعيينه على الفور ترجمانا للولاية، واستمر بالمنصب حتى عام 1904 عندما اختاره والي بغداد العثماني لشغل منصب مدير الإدارة النهرية الحميدية، فحقق إنجازات كبيرة جعلت البواخر الحميدية تنافس بواخر شركة لانج البريطانية، ما حدا بالعثمانيين توليته أكبر منصب ممكن أن يحوزه يهودي، فكان عام 1913 بتوليه منصب مستشار في وزارة التجارة والزراعة. حسقيل والشيلن الذهب. رغم انحدار حسقيل من عائلة يهودية متدينة وتنشئته على الشريعة الموسوية، إلا أن ساسون اشتهر بكونه مناهضا للحركة الصهيونية، حيث رفض أي تواصل مع الحركة أو لعب أي دور فيها، رغم الضغوط المستمرة من الحركة الصهيونية للاستفادة على الأقل من ثروة حسقيل الذي كان يلقب بروتشيلد الشرق لشدة ثرائه، حتى أن ساسون كان يرفض أي تعامل يومي باللغة العبرية رغم إتقانه لها، لأنه كان يعتبرها لغة دينية محضة لا يمكن اعتبارها لغة رسمية للتعامل. ومع الاحتلال البريطاني للعراق وقيام ثورة 1920 ضده،
بزغ نجم حسقيل أكثر فأكثر بعد أن غدا واحدا من المؤسسين للمؤتمر العام الذي أصدر قانون الانتخابات العراقي حينئذ قبيل قيام إعلان الملكية العراقية، وما أن تم تأسيس أول حكومة عراقية حتى تم تعيين حسقيل أول وزير مالية بتاريخ العراق في عهد رئيس الوزراء عبد الرحمن النقيب، ليتم وضع ساسون أمام المستحيل ويطلب منه تأسيس هيكلية وزارة المالية بمفاصلها الإدارية بالعراق الغارق بالعجوزات المالية جراء نهب البريطانيين خيرات البلاد. إلا أن حسقيل حقق وفورات كبيرة في زمن لم يكن النفط فيه مستثمرا في البلاد بعد، من خلال ضبط النفقات الحكومية وتخفيض رواتب المسؤولين، ما أمن ميزانية أتاحت انطلاقة أول حكومة عراقية ليستمر بعدها حسقيل في حقيبة وزارة المالية في ولايات عبد الرحمن النقيب ووزارة ياسين الهاشمي حتى عام 1925. أسس خلالها لنظام الإدارة المالية في العراق، كما أشرف على صياغة عدد من القوانين الاقتصادية التي لا يزال العراق يعمل بها، وأوجد قوانينا للضرائب والجمارك والطوابع البريدية، وبات أول من سن قانون موازنة عراقية، فيما يعد حسقيل مبدع فكرة إيجار عقارات الدولة من أجل تعزيز ميزانية العراق في عهد الملك فيصل الأول. ويروى عن حسقيل أنه أثار غضب البريطانيين الشديد خلال مفاوضات مع بريطانيا لاستثمار النفط العراقي بين عامي 1924 و 1925، إذ أصر حينها أن يكون شراء بريطانيا للنفط بعملة الشيلن الذهب بدلا من العملة الورقية، رغم اعتراض أعضاء الوفد العراقي على ذلك حينها. لكن فرض حسقيل مطلبه على الجميع، مكن الحكومة العراقية من إعادة واردات النفط فيما بعد بالباون الذهبي، ما أثار حنق بريطانيا التي رفضت تولي حسقيل منصب وزارة المالية بعد عام 1925. إلا أنه لم يتوقف عن لعب أدوار كبيرة بالاقتصاد العراقي، حيث لعب الدور الرئيسي بصك العملة النقدية العراقية خلال مشاركته في لجنة صك العملة العراقية قبيل وفاته. الأدوار الاقتصادية لم تبعد حسقيل كثيرا عن ميادين السياسة، إذ يعد من أصحاب الفضل باختيار الأمير فيصل بن الحسين ملكا على العراق خلال مشاركته في مؤتمر القاهرة عام 1921 برئاسة رئيس الوزراء البريطاني السابق وينستون تشرشل. كما أسهم حسقيل بشكل كبير في صياغة نص الدستور العراقي في العهد الملكي. أما الحياة الشخصية لحسقيل ما زالت مجهولة بالكثير من تفاصيلها جراء رفضه كتابة أي سيرة ذاتية عن حياته، وإخفاء الحكومات العراقية الوثائق المتعلقة به بعد الغزو الأمريكي للعراق عام 2003. لكن يعرف عن حسقيل أنه أمضى حياته أعزبا من دون زواج، وله 4 من الإخوة و4 من الأخوات، وأصيب قبيل وفاته بنوبة ربو قوية انتقل على إثرها إلى فرنسا للعلاج، قبل أن يتوفى بالمستشفى في 31 من أغسطس عام 1932 عن عمر 72 عاما، ودفن في مقبرة بير لاشيز بباريس.